كندور كيف ما العاده، بانت لي هاد اللعيبة برومو، قلت نشريها ونجربها لكم. راه تقدر تقطع بها العود ولا ال PVC ولا اي حاجه. العود هو الخشب. راه دايرة 2.78 اورو. راه فيها جوج ديال les lames، وحده كيكونوا فيها سنان كبار شويه، وحده سنان صغار، على حساب الاستعمال ديالها. انا شريتها ولكن ما شريتهاش باش نستعملها ال bricolage، déjà عندي. انا شريتها على واحد الحاجة اخرى. خليكم حتى لاخر الفيديو نقول لكم شنو هي. خوت، كيف ما العادة قدروا شغليه، بارطاجيو هذا الفيديو. الناس اللي ما مابونياش مرحبا بها، وسيرتو سيرتو صليو على النبي. مشينا. راه les lames ديالها الخوت زوينين، voilà، souples، يعني ما تخافوش يتهرسوا ولا شي حاجه. انا جربتهم، الصراحة عجبوني، وغادي نمشي نجيب منهم هادو، غادي نرسلهم للبلاد. وغادي نكمل لكم في اخر الفيديو، غادي نقول لكم علاش. راه ملي قطعت بها الخشب، يا سلام، دازت واعره. نخليكم تشوفوا، راه ما زربت لا فيديو لا والو. انا الصراحة شريتها ان شاء الله باش نرسلها للبلاد ونخليها ليا وحده ان شاء الله على حساب العيد الكبير. راكم عارفين اللحم هذه غادي تدوز معاه، يا سلام، كنتمحنوا بعض المرات مع العظم. شوف، راه ما زربت الفيديو لا والو، جات واعره. الي الخوت، في امان الله، الله يحفظكم، ديما الجديد. الله.